واش المرأة انت ما خرجتيهاش 3 سنين، متابعه جاك اكتئاب، فيها عقص، فيها جميع الامراض، وانت بغيتيها تصبر معاك؟ انت واش مريض انت ولا مالك؟ واش انت مريض انت ولا مالك؟ انت مرتك راه فيها اكتئاب، راه جاهله، راه غتولي تعض. هو اللي ما بغاش تصبر معايا راه غتعض، باقا لها السيمانة وغتولي تعض. السيدة ما بقاتش كتخرج جملة مفيدة من فمها. علاش؟ حيت 4 سنين وهي وسط الدار، وتجي تقول لي انت حكا. سدوا فمكم شويه، تبقاوش تهضروا بزاف، تبقاوش تهضروا بزاف. اي حاجة حكا ما صبرتش معايا، ما صبرتش على قبل ولادها. ولادها، ولادنا، ولادنا، ماشي ولادها. داري، كتقول على داري. الا قالت لك هي دارنا، كتقول لها شنو هو دارنا؟ ما كنتي كتشري فيها. والولاد رزقهم، لا هي لا ولادك. والله شوفي، خلينا ساكتين، خليوني ساكتين. راه مرة مرة كنتفتف عليكم شي حاجه. راه الخيال العلمي، قسما بالله والذي لا رب سواه، الى المراة المغربية لو كان توقف وقفه رجل الى خادتكم. بالرب هادشي اللي كيتطلب من المراة المغربية ما شفتو انا في شي دنيا. مصريات مش والله ما يوصلوا المراة المغربيه، والذي لا رب سواه. كنعرف المصريات وكنعرف السعوديات، خلي الشيء الاخر انا ما عنديش. حنا اللي حدانا التونسيات، الجزائريات، الجزائريات فيهم واحد نسبه 60% ديال المغربيات. والله لا صبرت. بالرب المراة السعودية بمجرد ان راجلها كتولد جوج دراري كتفرض عليه انها تجيب ليه الخدامه. المراة السعودية كتسيق، كتحطوا الميكا، كتاكل في الميكا، كتجمع الميكا وكلينيكس، كيمسحوا يديهم وينوضوا. انت قتلتي لها يديها وقتلتي لها رجليها، وباغي تفرض عليها حولي، وباغي تفرض عليها نوضي تعاوني معايا، وباغي تفرض عليها ما عرفتي شنو هو. بزاف اصاحبي، بزاف. راعيو شوية الدريات، راعيو البناتي شويه. راه انت ما عندكش القدرة اصاحبي. انت اللي ما فهمتش انا الفشل ديالك. انت علاقتك مع عائلتك كتعلقها على مرتك. واش انت ما قادش تحتوي عائلة ديالك؟ انت مهاوشه حتى ماشي راجل. كلشي زاعم عليك، اختك زاعمه عليك، امك زاعمه عليك، خوك زاعم عليك. كتجي تقول لهم، كتقول لها هي صبري لعائلتي. علاش؟ باش تبقى معاك انت. انت شكون انت اصلا؟ انت شكون انت صاحبي؟ ولا هذه هذا هو المرض، هذا هو اللي كيضرني راسي انا. صح راه غتصبر معاك اصاحبي الا كنتي راجل، ماشي الا كانت غالبه عليك امك. حنا ماشي ضد الام، ولكن حنا ضدك انت تكون ماشي راجل، حيت الام ما عمرها طلقت راجل، الام ما عمرها حقرت مرات راجل، كتحرق غير مرات شماته، كتطلق مرات شماته. هذه المعلومة والسياق خاصهم يكونوا بحال ما هكا باش يفهموها معشر الرجال. ما تبقاوش تنسبوا كل شيء للمراه، المراة، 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 المراة. بزاف على المراة، بزاف. normalement المراة خاصها تتزوج بك. علاش جات تتزوج بك؟ علاش؟ علاش ما كانتش كتاكل في دارهم؟ ما كانتش كتلبس في دارهم؟